السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم عندي تراجي TLR XTE. في آخر سباق شاركت فيه يبدو اني زودته شوي بالجمب، نزلت نوز داون، نزلت على وجهه، فصار فيه فليكس بالشاصي، انعوج الرير دقبون وكسر البريكس. فاليوم ان شاء الله ناوي نصلحه، فجايب قطع غيار بنصلحه ان شاء الله سوا. ايضا بركب سيستم جديد من هوبي وينق، ماطور وسبيد ان شاء الله. بما ان البريس انكسر فقاعد احاول ادخله، احتاج شوية شد عشان يدخل. فخل اشوف اذا فيه اذا فيه شيء بالشاصي منعوج. يبدو لي ما في شيء، تشوفون شكل الامور تمام. احتمال انه شوي شيء بسيط من النقطة دي، بس شكل بس على العموم هو يركب يعني. عموما انا متوقع انه ينكسر مرة ثانية، عشان كذا اخذت واحد اضافي. الحين بركب الدقون. عندي هذا السيستم هذا من هوبي وينق، محرك 4274 2250 كيفي مع سبيد XR8 بلس. طبعا كل الاثنين يشتغلون من 4 إلى 6 سل. الميزة بالمحرك هذا عن الجيل السابق انه فيه تايمينج صار، اللي هو من هنا ترخي المسامير شوي وتزيد او تنقص التايمينج. سبيد كنترولر. السبيد كنترولر جايب معه بالبوكس 3 سلاك، لكن انا بستخدم سلاك ثاني من عندي، خليهم كلهم لون اسود. جاي معه مروحة، وايضا شكلها قاعدة دبل سايد ادهيسيف، مانوال ستيكرز. سبيد ممكن ركبه بالشكل هذا. هذا السلاك اللي راح البطارية،
إذا راح الموتور هنا أو نركبه هالشكل، لكن أنا أفضل إني أحطه بهالطريقة. شوف، لكن واحد من الأشياء اللي مهم نسويها إن ننظف الأسطح، سطح السبيد نفسه، السطح اللي هنا مادة مثلا منظف محركات، أسيتون. أنا أستخدم دائما الكحول أو أيزو بروبيل الكحول. المشكلة إنه لو في وسخ بسيط أو دهن ما يمسك الدبل سايد ادهيسف دائما، لكن بهالطريقة إن شاء الله يمسك ما يفك بسهولة. عندنا السويتش نفس الشيء. نيجي الحين لتركيب الموتور، يركب بهالشكل، لكن نحتاج القاعدة. المشكلة المرة الماضية يوم جيت أفك الموتور كانت مركب عليه كاسل 1650 كي في، أكبر من المحرك هذا. ف يوم جيت أفكه انكسر معي المسمار هنا، مع اني حاولت، كان في ثريد لوك، حاولت سخنته بالسولدر، سخنته بكل شيء، ما كان راضي يفك، فكسر معي المسمار. لذلك المشكلة انه ما يجي قطع لحاله، يجي قطعتين مع القطعة نفسها، القاعدة الثانية. الموتور ميزته يركب عليه حجمين المسامير اللي هو 2.5 و3، لكن اللي جاي مع الكت 3 يركب هنا. نستخدم ثريد لوك قبل ما نركبه.
calibration. فبعد ما ركبنا الالكترونيات سوينا الكاليبريشن، باقي شغلة واحدة هي نغير السبندلز. هذه نركب هذه ستاك بلاستيك، ونركب الابقريد اللي هي الألمنيوم.